الوغ بزاف ديال الناس اللي كيتسائلوا على كيفاش نقدروا نديروا اون اوبيراسيون ديال لانسكريبسيون في لو سيت فوريفر ليفين برودكتس وكيفاش يتسجلوا كمنخرطين مع شركه فوريفر. دونك هنا غادي نوريكم دي زيتاب بساط. غادي يعني نرجع مثلا هنا ديجا مطابي باغ اكزومبل واحد سميتو. الوغ لو سيت اللي كندخلوا نخدموا فيه سي foreverliving.fr. اللحظه اللي كندخلوا يعني كندخلوا لهذا لو سيت كنلقاو واحد لاباغ الفوقانيه. الوغ غادي نلقاو ماي فوريفر، هذا هو الناس اللي ديجا مسجلين وكيكون عندهم لو كود كيدخلوا من هنا. جونتربرون يعني الناس اللي باغيين يلاه يسجلوا. دونك انا ما غاديش نهتم بالاخرين يعني اللي كيعاودوا على القصص والمنتجات ديال الشركه، انا نهتم مباشره كيفاش ندير الانسكريبسيون ديالي. دونك جو كليك على جونتربرون. اللحظه اللي كنكليكي على اونتربرون كنهبط حتى لتحت كنلقى جو مي لونس. الوغ الوقيته اللي غنكليكي على جو مي لونس دونك غادي يطلع ليا هاد لاباج. يعني غادي نختار فين كداك السيد اللي غيتقيد عندي او لا انا كشخص اللي غنتقيد فين غادي نكون. فمثلا لوكا ديالنا هنا في المغرب وغنديرو يعني اوبيراسيون ديال فاليدي. الوغ من موراها كيطلبوا مني لو كود، كدير لو كود ديال باران ديالك او انت كباران كدير لو كود ديالك. الوغ النصيحه اللي غادي نقول لك دائما حاول بالنسبه لي باريناج ديالك انت اللي دوز لانسكريبسيون، ما تخليش داك السيد هو اللي دوز لانسكريبسيون بويسكو ما كيكونش عارف، خليه تيتعلم هو يدوز لانسكريبسيون دولدو اي انسي دو سويت. دونك هنا كدير مثلا لو كود اف بي او وهنا كدير لو نون ديالك. الوغ بارفوا كتلقى شي واحد اللي قالب السميه ديالو مع الكنيه راه بوتيتر ان ما يتقبلش ليه. دونك تما خصو يطابي بالضبط الكنيه اللي عاطي في الانسكريبسيون ديالو النهار الاول. كدير الي ليطاب سويفونت. الوغ الوقيته اللي كدير الي ليطاب سويفونت كتلقى مثلا كتحدد واش هذاك السيد اللي غيتسجل عندك او السيد اللي غتسجل عندك واش هي فام او بيان اوم. الوغ لو كا ديالنا هنا مثلا فام. دونك باغ اكزومبل لو نون الادريسي. دونك غادي نمشيو بهذا لو سونس الادريسي. دونك ميم سي نهار غنبغي ندير دي باريناج غادي نخصبهم نكتب الادريسي و افيك اسباس يعني ماشي اتاشي. الا قيدتها هنا اتاشي راه غنبقى حتى لي باريناج ديالي غنستعملها اتاشي. الا قيدتها نون اتاشي راه في لي باريناج ديالي غادي نستعمل نون اتاشي. الوغ بيان سور جو تاب لادريس اللي ممكن انني اللي فين غادي يوصلوا السيده لي كوموند الى شي نهار طلبات لي كوموند او بيان يعني فين غادي يقدر يوصلها شي جوا ولا شي ظرف ولا شي حاجه. حيت بعض المرات بد كدير دي باريناج الانترناسيونال كتسترى هذه القضيه هذه ديال انه كيوصلوا يعني كيوصلوا مجموعه من الاظرفه من برا اللي زعما اللي كيكونوا فيها دي يعني لاكtualité ديال لو ريزو ديالك على برا او لا كيوصلك فيها سميتو داك لا كارت دو بريباي باش كتبقى تستافد من لي بونوس ديالك على برا. سورتو لو كا ديال ميريكان ميريكان كندا كتلقى هذه القضيه. وهنا كتختار المدينه ديالك كتلقى اكادير الحسيمه بن سليمان العيون بوجدور كلشي غادي تلقاه. كازا يعني اي مدينه بغيتيها. لو كا ديالنا هنايا غادي نختاروا تماره بويسكو عين عوده محسوبه على تماره. دونك غادي نقلبوا على تي. الوغ هنايا طاطا تازا الوغ تيماره وهنا الفيل. دونك هنايا غادي نختاروا واش عين عتيق عين عوده الهرهوره كذا كذا. لو كا ديالنا هنا عندنا عين عوده et ainsi de suite. Par la suite كندير le numéro de téléphone. alors كندير directement 06 c'est pas la peine باش انا ندير 212 06 24 لو كا ديالنا باغ اكزومبل 12 الوغ 71 لو كا ديال. المهم انت كدير لو نيميرو التليفون ديالك انت يعني ما ديال السيد اللي غادي يتقيد تشوفوا. وهذاك لو نيميرو خصو يكون فالابل ما يكونش داك النيميرو ديال الواتساب باش لان الشركه تقدر بعض المرات تبغي تعيط ليك يعني تستفسرك على شي حاجه او تساعدك في شي حاجه. دونك من الافضل انك دير النيميرو فالابل ماشي ديال الواتساب. والايميل بزاف الناس اللي ربما ما كيكونش عندهم ايميل من الافضل انهم يصوبوا ايميل وهذه تكون افضل فرصه بويسكو في الايميل كيبقاو يوصلوك واحد لي نوتيفيكاسيون يعني لي ميزاجور لي برودوي جداد اللي دخلوا كلشي يعني كتلقى راه الاشاره ديالك في هذا الايميل. دونك باش كتبقى اجور. دونك فوالا ليميل شي حاجه اللي تري امبورطونط كتصوب لداك السيد اللي عندك اللي يلاه غيتقيد الايميل وكدير لا دات دو نيسونس. دونك هاد لا دات دو نيسونس ديال السيد اللي عندك ماشي ديالك انت كبارون. فوالا او باغ لا سويت يعني كدوز ليطاب 3 sur 4.
الوغ الا لاحظتوا معايا الوغ ليطاب 3 sur 4 هنا ما قبلوش لا فورمول ديال لا دات. علاش؟ حيت درت لهم 2021 دونك ضروري خصها تكون يعني اي واحد غيتقيد كيخصو يكمل لي 18 طون. دونك هنا لو كا فوالا دونك حنا صححناها. الوغ كندير اون بتيت فيريفيكاسيون في ليطاب الاخرى فوالا مدام كذا كذا يعني لي زانفورماسيون. وكنجي هنا يعني كندير يعني تو سامبلومون باللي الشرح اللي تشرح ليا. وبالنسبه لو كود ايتيك ديال فوريفر تو سامبلومون كندير جو سوي داكور افيك لو كونتوني وكندير كونتينيي لانسكريبسيون. الوغ باغ لا سويت بزاف الناس اللي كيجيو هنايا في الصراحه وكيطرى لهم واحد الخلط يعني واش اف بي او ولا بريفيرد كاستمرز. انا بيرسونيلمون سكو جو بريفير ديريكتومون نديرو بريفيرد كاستمر احسن ما نديرو اف بي او ونختاروا لو باك. الوغ علاش؟ حيت هنايا بد كندير بريفيرد كاستمر كندير فيناليزي مون انسكريبسيون كيكون عندي واحد لافونتاج انني كناخذ مباشره لو كود ديالي البروفيزوار كندير ليه كابتور اكران ولو مود باس. هاد لو كود هذا هو اللي كنخلص به هو اللي كنصيفطو في ايميل الا كنت باغي ندوز لا كوموند يعني عاد باش كنعاود ندخل للبوتيك اونلاين فوالا وكندوز به يعني كندير لي كوبيي كيف ما كتشوفوا هنا. وهاد لو مود باس هو اللي ان شاء الله غادي نبقى خدام به. الوغ جو باس ما كوموند دونك هنا مثلا انا طابيت هذا غادي ندير لو كود زد ام مثلا لو كا ديال فوالا. دونك هنا باش نعطيك غير اكزومبل بسيط كنحترموا داك المينيسكول والماجيسكول وكندير جو باس ما كوموند اي فيناليزي مون انسكريبسيون. الا كنت باغي ندوزها دابا الا كنت غادي ندوزها من بعد صافي كان جو فيناليزغي مون انسكريبسيون ultérieurement مي دابا غندير جو باس ما كوموند اي جو فيناليز مون انسكريبسيون. الوغ الوقيته اللي كندير هكا هما عطاوني لو كود ديال سميتو طلعوه ليا اوتوماتيكمون. دابا غادي نطابي غير لو مود باس زد باغ اكزومبل لو كاد ديالنا هنايا ال مينيسكول كا مينيسكول اكس سي مثلا ما نحترم لي ماجيسكول او لي مينيسكول صافي وكندير اسباس اف بي او. هنا الوقيته اللي كنطابي اسباس اف بي او اوتوماتيكمون بون هنايا جو بونس خلطت في هذاك لو مود باس دونك نعاود نطابيه فوالا. نشوفوا الوغ جيسبر ما نكونش غلطت فيه عاوتاني مالوغوزمون. دونك الوقيته اللي نقلت هذاك لو مود باس دونك غادي نكون نقلته خطا. هاد المره غندير كوبيي لو مود باس فوالا روتور. دونك هنا فوالا دونك غندير انا كوبي هاد المره لو مود باس وغندير جو باس ما كوموند فوالا ونطابي مون مود باس اسباس اف بي او فوالا. الوغ هنايا دونك غادي نكون يعني تسجلت تما كان عندي هاد لو شوا ديال كوموند دونك جو باس ما كوموند بوتيك اونلاين كندخل بوتيك اونلاين وكندير يعني لو ريفيرونس ديال لو باك جو تو اف بي او اللي هو جو بونس 810 نو سي با 810 دونك سي 820 بروغرام جو تو اف بي او صافي كنطابي هنايا. الوغ كنحيد هاد مثلا سوليداريتي صافي الا كنت بغيتي تخلص ديك 10 درهم كتكون عندي 3300 درهم دونك انا خديت لو باك كندير تيرميني ما كوموند. الوغ الوقيته اللي كندير تيرميني ما كوموند كنختار واش بغيتها تمشي ليا العناوده واش بغيت ناخذها في السياج اي انسي دو سويت. الوغ هنا كنختار مثلا باغ اكزومبل الا كانت عندك لا ليفريزون كدير المدينه ديالك عناوده مثلا انا مشيت غير معكم غير بكونسيبت بسيط صافي كتختار. الوغ نمشي معكم نيت باش هكا ان شاء الله الميساج يوصل كامل. دونك فوالا اكزومبل انا الصراحه خديت غير اكزومبل ما بغيتش سميتو. دونك نشوفوا عين داود لو كا ديالنا هنا مثلا عندنا منطقه عين عوده صافي اون طاب ديريكتومون ليفريزون كدا وكندير نمر التليفون والسميه صافي اون باس ليتاب سويفونت اللي هي فاليدي لا كوموند. الوغ الوقيته اللي كنفاليدي لا كوموند
فوالا كيعطيوني واحد الحويجات اللي اوفر كذا كذا، او ترونسبور كيتزاد واحد 30 درهم. الا كنت غادي نمشي نخلص باغ بريد كاش كندير باغ بريد كاش، وتما كندي داك لو كود اللي خرج لي بروفيزوار هو اللي كنخلص به يعني في البريد كاش. سينو بايمون باغ كارت يعني انترنت كنخلص ديريكتومون. لو كا ديالنا هنايا ما غاديش ندوزو لا كوموند بويسكو لا كوموند غادا دوز السياج. دونك حتى لهنا نتمنى نكون توفقت باش وصلت لكم الطريقه كيفاش دوزو لا كوموند ديالكم، او بيان يعني كيفاش تقدروا دوزو لي كوموند ديالكم. اون جينيرال كتدخلوا بوتيك اونلاين وكتعزلوا لي برودوي اللي بغيتو، وكتعزلوا يعني مثلا انت بغيتو تزيدوا مثلا ان برودوي ستيك دودورون، او بيان بغيتو تزيدوا مثلا دونتيفريس او بيان كذا. مثلا ناخذ انا اكزومبل ديال سافون افوكادو مثلا، زدتيها كتعزل شحال لا كونتيتي اي انسي دو سويت، وكتشوف لو مونطون ديالك هنا اللي غادي تخلص اي انسي دو سويت. دونك هنا حتى لهنا كنت نتمنى نكون توفقت باش وصلت لكم ميساج. بون كوراج، نتلاقاو في كابسول فيديو اخرى ان شاء الله اللي نتعلموا فيها حاجه اخرى.